مرحبا. ديما تبع فيا. عمري ما نبعد عليك. لاباس، الحمد لله. بنوتي مرحبا. صديقات واصدقاء حزب حراك تونس الارادة، اهلا وسهلا ومرحبا بكم. نرحب برئيس ومؤسس حزب حراك تونس الارادة الرئيس الدكتور محمد المنصف المرزوقي. الكلمة السيد الرئيس ومؤسس الحزب السيد محمد المنصف المرزوقي. هاو المشهد السياسي، المشهد السياسي كله اللي قدامك، هاو الاف التوانسة اللي جاوا، الكلهم جاوا على اساس انه راو يعني الاهداف اللي قامت من اجلها الثوره، الاحلام اللي قامت من اجلها الثورة راي ما ماتتش، وراي الناس ما زالت متمسكة بحقها في يعني في بلد فيه كرامه، فيه مساواة، فيه عدل الى اخره. وبالتالي هذه هي الاجابه، يعني انه هذا الشعب لن يرضخ. وانت سمعتي تو الشعر وقت اللي يقول 60 عاما يكفي، فهمني، فعلا هذه هي صرخة الشعب التونسي، 60 عاما يكفي. الان يجبنا نمر الى نظام سياسي جديد، نظام يعني نظام سياسي جديد مبني على القطع مع الحزبية، مع النرجسية، مع الشخصانية، مع عبادة الشخص، مع الجهوية، مع الطبقية. يعني نظام سياسي جديد الشعب التونسي كل يريده. هو 60 سنة هذه يكفي، انتهى منها، مش باش نعاودوا نمدوها، يزيها 60 سنة يكفي وأكثر مما يكفي.